يا صباح الفل عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ تعالوا مع بعض نفرز الجنزبيل بأسهل طريقة والنتيجة ان شاء الله مضمونة. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنبدأ نجيب الجنزبيل الفريش، بيكون متوفر في أي هايبر سوبر ماركت، عند الفكهاني، عند الخضري، إن شاء الله هتلاقيه متوفر. مش قادرة أقول لكم بقى فايدته قد إيه في الأكل وفي استخدامه لبعض العلاج بعض الأمراض. هنبدأ إن إحنا نقشر الجنزبيل بظهر السكينة زي ما انتوا شايفين، لأن الجنزبيل القشرة بتاعته خفيفة جدا ورقيقة، فمش بقشره بالقشارة علشان ما يطلعش جنزبيل معايا في القشر، أو بالظهر المعلقة زي ما انتوا شايفين. القشرة خفيفة جدا وبتطلع بمنتهى السهولة، فزي ما اتفقنا مش بعمله بالقشارة علشان ما يطلعش جنزبيل معايا في القشر. كل التنيات اللي بتكون في الجنزبيل برضو بقشرها وبتخلص من القشر اللي فيها. زي ما انتوا شايفين ببدأ ان انا اقشر بالشكل ده. لو اول مرة تدخلي قناتي يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك لانه بيفرق في رفع الفيديو. انا عندي هنا بعد ما قشرت الجنزبيل هبدأ ان انا اقسمه لجزئين. الجزء هقطعه شرايح، والجزء التاني هبدأ ان انا ابشره. يبقى انا هنا الجنزبيل هقسمه لجزئين، وكل جزء ليه استخدام، يعني سواء الشرايح ليها استخدام، سواء اللي انا هبشره برضو ليه استخدام. طبعا الجنزبيل حاجة كده طبيعية، مش قادرة اقول لكم يعني. لما تضيفيها للشوربة، تضيفيها للتتبيلة بتاعة اللحوم، بتديكي تست وطعم تحفة جدا. مش قادرة اقول لكم حاجة كده في منتهى الجمال. والشرايح دي برضو ليها استخدام. طبعا الشرايح ان انت ممكن تضيفيها للشوربة، بتحتفظي سواء الشرايح او المبشورة، بتحتفظي بيها بكيس، بتحطيها في كيس وتلفيها رول، وبتبداي ان انت تحطيها في الفريزر. طبعا بتقعد معاكي اطول مده ممكنه، يعني ما ينفعش ان انت تحتفظي بالجنزبيل في التلاجة. طبعا افضل طريقه لحفظ الجنزبيل ان انت تحطيه في الفريزر بدون اي اضافات ولا اي تعقيدات. هيبقى معاكي الجنزبيل متوفر دايما. وهبدأ ان انا انزل لك في الفيديو كل فوائد الجنزبيل واستخداماته في علاج بعض الامراض والوقاية من بعض الامراض. طبعا استخداماته متعددة جدا